وين زلم؟ فتت game لابس الانجرتين وراسي مرفوع وبيضي مرتخي، سمعت وحدة عم تناديلي أرجنتيني تعال نبدل. لسه أنا أرجنتينية. لما لبست الأواعي حسيت حالي جاي من مدينة روزاريو. المهم ما ناسبني الوضع اللي بده رضع منوب، حملت حالي طلعت من ال game وفتت game جديد. شفت سيارة orange بتشبه الجزرة، نزلت اركبها وروح على كرنفال قطر مشان يصير معي روح تاني. بقى ما حسنت لانه اجوا عالم سبقوني، قام فتت على البيت حملت سلاح وطلعت سلختهم مخزن، هروا مثل قراص المعمول. فتحت العام هون وسألتهم شو اخر امنية الكم؟ ما finish صاحبي جاي. طلعوا الشباب اكابر من ليبيا. المهم دحشت فرد الخردق بطيازهم ومشي. وصلت على قطر نوكت اول واحد فاتح العام صار يعوي بالايراني. ما بيأثر. هون وصلت ببوشنكي شفت طابع عم تدحكل بنص الشارع، قبعتها طلقتين نفست، طلع بقلبك ديش نوكته وفتلت لقفه. معي دبس ما بيفهم ماله رب، خلعت فيه واحد طلقة تكرسح بأرضه صار معه انهيار عصبي بشفايفه. فنشته وفت على البيت، بقلب التواليت في غسالة مشغلتها حرمة وعم تقبع وجبة، فت عليها لحم دستور، خلعتها واحد aerial knock finish، صارت تغني صوت ربابة. بكرنفال قطر اجتمعت بواحد اسمه الحزين مطوبس حامل حجرة بده يشلفني فيها يفجني بنافوخي، نوكته خريت عليه ونزلت لعنده. نزلت لعنده لقيته شالح عم يقول لي طبزني يا كبير، طلع بياكله. قلت له لو بشجع المانيا الالوان ما بوفرق، بس والله محسوبك انجرتيني رافع راسي. فنشتن ومشيت على البنايه، بشيت على squad اردني معرق خير الله، ريحه عرقه واصله على نيويورك. نوكت اول واحد فيهم ومسكت درج، نوكت الثاني، هيلت ورجعت نزلت، نوكت الثالث 3 طلقات براسه فاتوا مثل سيخ الشاورما. بشني الرابع خلعته مخزن فات بعيونه مثل زيت القلي تبع راس الفلافل، عميته عمي وفنشته. اخر اثنين طلعوا لي ماسك اسطوح باشين مسهلين من الرعبه، نوكت واحد فيهم وفنشته. اخر واحد من زيق الدرج خلعته طلقه براسه فاتت مثل ابره بلازما ضد التساقط. هلا بدي احكي معكم بموضوع، بعرف اني وعدتكم اطلع لايفات فيسبوك بعد ال100,000 وانا عند وعدي، بس العده ناقصها كم غرض وبدهم كم يوم ليصل، ومنه بيرجع التفاعل على الصفحه شوي. شدوا لي على هذا الفيديو لانه اذا جاب 100,000 like رح اطلع اول live الي بالستيانه والكلسون. وهلا رح اهديكم غنيه لانه تابعتوا الفيديو للاخير، ولا تنسوا تتابعوني انستغرام. سلام. في حينا زارنا فيل ظريف برفق قال لنا ليس هنالك ما.